سميتي عزيز، خدام في شركة ديال الحفر. نهار ناداوني نخدم في مشروع كبير في جهة قريبة لدوار. كيقولوا باللي غاديين يبنيو لوطيل. كاينين شي شيوخ كانوا كيهضروا في صمت، وواحد الشيباني قال لي: هاد البلاصة ما خاصكش تحفر فيها، راه فوقها مقبرة قديمة ناسها ما راضيينش. ما اهتميتش حيت خاصني نخدم. ركبت التراكس وبديت كنحفر، وفجأة طاحت الترابة وبانوا عظام بيضة كتلمع. حسيت ببرد داز في ظهري وصوات كتهمهم في ودني بلا ما نفهمهمش. في الليل بديت كنشوف كوابيس كتخوف. كيبانوا ليا ناس مدفونين حيين كيطلعوا من التراب وكيطلبوا النجدة. كنفيق مغرق في العرق، وجهي مشقق في المراية وعيني تتلمع. التراكس كيشعل وحده كل ليلة، كيدور بلا سائق، وفي وسط المشروع كيبقى يحفر في نفس النقطة. صاحبي حماق ولا كيهضر مع شي جينية، وواحد خور هرب وقال ما بقاش غادي يخدم في بلاصة مسكونة. مشيت عند فقيه معروف، شدد عليا باللي نرجع لذاك المقام ونطلب السماح، حيت راه ما كاينينش البشر بوحدهم في الدنيا. وهكذا بقيت عايش بين جوج عالمين. كل ليلة كنسول راسي: واش غادي نفيق ولا هاد غير بداية النهاية ما فهمتهاش بعدا؟ إلا عجبتك هاد القصة وبغيتي زيد، ما تنساش دير لايك وابوني، حيت الجاي أروع وأخطر.